قال لك شاشره نولو، وال guide رقد. فال guide كان لاصق، كان لي حلوة كان لاصق رقد. شا يدير ولد حومتي عبدقه عيموشه، ما ننساه صاحبي عبدقه خويا، شادر رقد بمانيطه. قال لك نولو، جينا مولين مولين مولين، قبل داخله بواحد 10 كيلو ولا coptère من الفوق. تاع البلاد. Coptère راني نقول لك، ايه الشعب بدا يقيس تليفونات، راك فاهم، فاهمني، كاين صوالح وكاع ما تبقاش تمحي قبضونا ليلة، دوروا بينا la marine منا، حبس حبس حبس، طفينا موتر، قعدنا مريحين قارب ويجوا راني نقول لك طلعونا عندهم مخبط مخبط. 6 ايام سيلونا، 6 ايام سيلونا. انا بالضرب صاحبي، نقسم لك بالله واحد vraiment ما ننساهاش حتى الان. جا عندي قال لي نتوما معكم من هنايا، قلت له صاحبي احنا كرهنا منا الجزائر ميزيريا تعرف، قلت له لا غالب، قلت له تبرك تعرف الزوار هي نعقل لها لابس combat سيد كاع مشي من وارن دمرني هكا. قال لي روح روح صاحبي روح، انا راني نحترم غير ال combat تاعك فاهم، هذيك حاجة اللي غايدتني. قال لي روح، دار لي هكا في وجهي، قال لي روح. هي ما تبقاش تهضر مع سيد combat، تهضر معاه يعطوك 10 سنين حبس، فاهم. هذه هي l'Algérie، هي هذه يا صاحبي ورانا فيها. مشمخين مشمخين، طلعوا فينا. صاحبي نعاودوا نروحوا ان شاء الله، وغادي نعاودوا فينا الصوت قرم بالقرم دينا مشمخين وبرح مشم. اسمعني صاحبي، حتى علينا ديك السيمانة تلقانا كاع زرقين منا. قال لي يما واحد الدرب صاحبي تشوفها، قال لي يما نشفوك نشفوك نشفوك. خلينا تقول اسمعني حبيبي، 6 ايام سيلونا، 6 ايام اللي قبضونا، 6 ايام ما كنتش على بالك 10 لا ديسبارينا ولا رانا حيين، لا ديسبارينا ولا راه حيين. فطور صباح اسمعني، في الفطور مقلي، في الليل فايض، فاهمني، غدوه من داك في الفطور فايض، في الليل مقلي، راك فاهمني صاحبي. تنوض صباح الحس 8 ودروك عاد رانا نسنيو صاحبي، مازال رانا في ال recherche معاهم في تموشنت، تشرح في تموشنت، مازال رانا معاهم في ال recherche. خليها على ربي صاحبي، خليها على ربي صاحبي. هذه الحاجة اللي دي vraiment. هذه لا غالب صاحبي. الضرب هذاك صاحبي تضربك صاحبي، هذه كاع ماكش منها تاكلك بالضرب، هذه كاع ما كاش صاحبي، كلاونا بالضرب انا وهذا وهذا. خليني نحكي لها تاليه صاحبي، هاي الحرقة اللي تسعاود صاحبي، ومازال فيها 40 في الصيف، مازال فيها 40 حلقة زوجه. صاحبي ما بلاد ما خرجت ناس تود تخدم 150 200 الف عند واحد يحرتي عليك صاحبي، هذه كاع ما كانش. تصورات تاكل صاحبي، تصورات تاكل صاحبي، تصور اقسم بالله سقسي كاع la jeunesse، تصور 200 الف 250 في النهار، تلقى كالي 300 400، تخدم عند واحد يتكسل عليك من هذه كاع ما كانش. غادي تقعد تدي في les تما تلقى روحك رانا كيما قال لك هذاك السيد ماناش حنا عايشين، رانا حيين وصاير، فاهم. تخدم باش تدور، باش تاكل، باش تشرب، باش تروح تحسن حاجة la jeunesse تعرفها. صاحبي نحكي لك حاجة على البلاد صاحبي، واحد عنده deux master deux صاحبي، تلقاه واحد نقول لك خاطي كاع. Par exemple كيما ماميدو عندها S3 صاحبي، شحال دير؟ راك من نيتك صاحبي، دراهم كبار، وهذا صاحبي قاري ما عنده master deux. Licence deux sciences économiques في بلقاية، تبغي نجبد لك دروك la carte تشوفها قدامهم كاع، اقسم بالله العلي العظيم la sciences économie L2 في بلقاية انا نقرا، كاع يعرفوني. هيا الله غالب كرهت صاحبي، شبي تقول تقراني من 2008 نقرا، دروك تقرا انت انا شايف روحي L2 sciences. اقسم بالله لا شفت واحد صاحبي كان يقرا معايا، اقسم بالله حابس في L1، اقسم بالله لا يخدم دروك، عيط له قال لي خدام سيد زعما لاباس عليه، كان يجي قاري matériel في الجامعة يريح من نارك فاهم. سما هذه البلاد صاحبي يقيموك عندك مظاهر، اقسم بالله صاحبي راني نقول لك L2 sciences économie ما لقيتش. صوروك على حساب جيبك، عندك تنخلع صاحبي يديروا لك ها ترقد على الريش، ما عندك صاحبي ماكش اللي ديها فيك كاع، داروا الدخان ما يعطيهلكش، راك غير تشكل. ما تكل على دريعك في هذا الوقت صاحبي، اقسم بالله ما عندك تعيش، ما عندكش غير تفن روحك ولا شو دير ولا خليها لربي صاحبي. تفضل خويا عزيز. تفضل حبيبي.